نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اختلاف الآراء واختلاف الثقافة واختلاف العقائد أمر طبيعي، لأن الله عز وجل قال: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. وهنا أمر، وهو حكم أو إصدار الحكم على الأشخاص والأشياء. ونحن في منهج واضح، منهج الإسلام بين للمسلم والمسلمة في مسألة الحكم على الأشخاص والأشياء قاعدة عظيمة. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. هنا قاعدتان في الحكم على الأشخاص والأشياء. أولا، كونوا قوامين لله أي بالحق، بالإخلاص، أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك. فإذا رأيته على خطأ فإنك تدعو له وتناصحه، وإن رأيته على خير فإنك تدعو له بالزيادة. ثم الأمر الثاني أن تكون عدلا، كونوا قوامين لله بالقسط. ثم بين الله عز وجل هذا العدل، أن تكون عدلا مع القريب والبعيد، مع العدو ومع الصديق. ولذلك نشأ على هذا قول قاعدة عظيمة لأهل العلم، وهو أن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. لما يأتي مريض عند طبيب تجده لا يصدر له العلاج إلا لما يأخذ الفحوصات الكاملة والإشاعات الكاملة لكي يصدر عليه حكم هذا المرض ويعطيه العلاج المناسب. وكذلك أنت أيها الإنسان لا بد أن تتصور المسألة تصورا كاملا. ولذلك قال الله عز وجل في حق موسى والخضر، قال: وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال أهل التفسير: هنا أمر بالتأني والثبات وعدم إصدار الحكم على الآخرين. بل قال الله عز وجل في موضع آخر: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كانوا عنه مسؤولا. ولذلك ينبغي لنا عندما نرى تصرفا من شخص أن نتصور هذا التصرف، والتصور هنا ليس تصورا ذهنيا إنما تصورا علميا دقيق، حتى يكون الحكم على الشخص حكما صحيحا. وهنا فرق بين الحكم على الشخص وبين الحكم على الفعل. ولذلك ينبغي للمسلم والمسلمة ألا يصدر الأحكام إلا عن طريق هذه القاعدة العظيمة في الإخلاص لله والعدل، وكذلك تصور الحكم تصورا دقيقا علميا. أسأل الله العلي العظيم أن يجعلني وإياكم ممن يتبع كتابه وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.